بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا مباراة قطر والاكوادور وافتتاحية كأس العالم وخسارة قطر النهارده قدام الاكوادور، وطبعا اول خسارة واسوأ بداية لبلد مضيف في تاريخ كأس العالم، والموضوع دوت عمره ما يكرر تاني وصعب جدا ان انت تشوفه تاني، لان طبعا النهارده منتخب قطر تحس ان هو نازل المباراة بثقة عالية، بتحضير نفسي سيء جدا للمباراة، نازلين ان هو بمبدأ انا هكسب يعني هكسب، بلعب على ارضي وسط جماهيري، على الورق بلعب فرقة مش مصنفه، فرقه مش مرشحه، فرقه ما عندهاش الاسامي القويه اللي تخوف ولا تخض زي منتخب هولندا ومنتخب السنغال، فنازلين واثقين من الفوز 100%. لكن مع بدايه المباراه مش عاوز اقول ان هم تفاجئوا بقوه منتخب الاكوادور، لان مش هقدر النهارده في اول مباراه اصنف ان الاكوادور منتخب قوي، لان منتخب قطر هو اللي بان منتخب سيء جدا، منتخب ضعيف جدا، عشان كده يبان للناس ان منتخب الاكوادور منتخب قوي. لكن مش هقدر احكم على الاكوادور النهارده ان هو منتخب قوي الا بعد ما اشوف اداؤه قدام السنغال وقدام هولندا، واعتقد ان هو هيعمل مباراتين كبار جدا وممكن يكون مفاجاه المجموعه. لكن ممكن تقول ان منتخب قطر في بدايه المباراه تفاجأ بفارق الامكانيات الكبير جدا اللي لصالح منتخب الاكوادور، مش بس الفرديات والفنيات، ده كمان السرعات، ده كمان القوه البدنيه في الالتحامات، في الثنائيات، في الكرات العاليه والكرات المشتركه، والكره الاولى والكره الثانيه اللي كانت كلها تقريبا لصالح منتخب الاكوادور. وباين جدا ان منتخب الاكوادور محضر كويس جدا للمباراه ودارس وشايف منتخب قطر كويس جدا وعارف عيوبه ومميزاته من الطريقه اللي لعب بيها منتخب الاكوادور على منتخب قطر. وطبعا الكرات العاليه والكرات الطويله والكرات المباشره في عمق دفاع منتخب قطر البطيء جدا، واستغلال السرعات الكبيره جدا في خط هجوم منتخب الاكوادور، وبرضك الكرات الثابته والكرات العرضيه. وده باين طبعا من الاهداف اللي سجلها منتخب الاكوادور النهارده في الكور، الهدف الاولاني اللي اتحسب اوفسايد، وطبعا في الهدف الثاني من ضربه جزاء، والكرات المباشره في عمق دفاع منتخب قطر، وطبعا الدفاع البطيء جدا والسرعات الكبيره لخط هجوم منتخب الاكوادور. قدر ان هو ينفرد بالمرمى، قدر ان هو يحصل على ضربه جزاء، قدر يحرز منها الهدف الاولاني، وطبعا الهدف الثاني من عرضيه، وطبعا راسيه فالنسيا ووسط سرحان وتوهان من خط دفاع منتخب قطر. لكن اكتر حاجه تحزن النهارده في المباراه ان منتخب قطر مش بس اظهر للعالم ان هو منتخب ضعيف فنيا من خط دفاع ضعيف وبطيء ومش قادر حتى ان هو يخرج بالكوره من خط وسط ضايع، من خط هجوم تايه ومنعزل تماما عن خط وسطه، ومش قادرين حتى ان هم يعملوا هجمه منظمه ولا حتى يمرروا 5-6 تمريرات ورا بعض. طبعا في فوارق فنيه كبيره لمنتخب الاكوادور، لكن اللي يحزن اكتر ان منتخب قطر ما بينش اي روح ولا اي حماس في المباراه. في فوارق فنيه لمصلحه الاكوادور، لكن لازم تلعب بروح، لازم تلعب بحماس، لازم في الاشتراكات والالتحامات تحسسني ان انت موجود، مش كل كوره مشتركه لمصلحه الاكوادور، مش كل كرات عاليه لمصلحه الاكوادور سواء الاولى ولا الثانيه، حسسني ان انت موجود في المباراه حتى بالروح بالحماس. ممكن دوت كان يفرق معاك في المباراه ويحسن ادائك بشكل كبير جدا. لكن طبعا منتخب قطر ما اظهرش اي حاجه النهارده، لا فنيا ولا حتى حماس ولا روح ممكن نتكلم عنه ونشيد بيه. وانا اعتقد خلاص ان منتخب قطر بره البطوله، صعب جدا بالاداء والشكل وعدم الروح والجاهزيه اللي شفناها النهارده قدام منتخب الاكوادور ان هو يعمل مفاجاه قدام السنغال ولا يعمل مفاجاه قدام هولندا، المنتخبين الاقوى بكتير جدا من منتخب الاكوادور. فاعتقد خلاص ان منتخب قطر بره البطوله، ومنتخب الاكوادور فوز مهم، 3 نقاط مهمه جدا. انا اعتقد ان هو هيعمل مفاجاه كبيره جدا واداء مميز قدام السنغال وقدام هولندا، وممكن كمان يوصل من المجموعه دي، لان طبعا منتخب شكله منظم وعنده عناصر كويسه جدا وعنده امكانيات فنيه وعنده طبعا راس حربه مميز جدا شفناه النهارده ان هو فالنسيا، وعنده سرعات. فطبعا اعتقد ان هو هيقدم اداء كبير جدا سواء قدام السنغال ولا قدام هولندا، وليه لا ممكن كمان يوصل من المجموعه دي على حساب السنغال او على حساب هولندا، وده طبعا صعب جدا. لكن اعتقد ان هو يعمل مفاجاه، ممكن يوصل على حساب السنغال بعد الاداء النهارده اللي شفناه قدام قطر. فطبعا هارد لك لمنتخب قطر، اتمنى ان الاداء يتحسن والشكل يتحسن في المباراتين الجايين قدام السنغال وقدام هولندا، وان شاء الله الاداء يكون افضل. اتمنى يا رب يكون كلامي في الكوره عجبكم، اتمنى ان انتم ما تنسوش تعملوا لايك والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.